حاجه تقالت غادي نهضر، علاش؟ حيت ما خايفه من حتى شي حاجه. مبروك الزياده، الصوت ديال عويشه اللي كانت دايره هي انا. انت بحال يلا دوزي بخير. سلام خوتي خواتاتي الغاليين، كنتمنى يلقاكم هذا الفيديو بخير وفي احسن الاحوال، وجمعه مباركه تدخل عليكم باش ما تمنيتو يا ربي. اول حاجه خوتي بغيت نقول لكم يا ربي ترجع ريان بخير وعلى خير، يا ربي ترجعوا لميمتو وترجعوا لينا كاملين يا سيدي ربي، يا ربي في السن ديال وليدي. وبقى فيا اقسم بالله العلي العظيم، لا بقى فيا داك الوليد ملائكه الرحمن، يا ربي تفرجها عليه يا ربي. يا ربي اخوتي رانا متبعاه وكنتمنى غير فوقاش يخرجوه، كل ساعه كنمشي كنطلق كنلقى باقي. يا ربي خرجوه لميمتو يا ربي بخير وعلى خير يا سيدي ربي. الحبيب راه قاد على كلشي. هذه اول حاجه باغا نطرق ليها. ثاني حاجه اخوتي باغا نشكركم بزاف على التعاليق الزوينين اللي خليتوا لي، هادشي كيعني الحمد لله ان كاع داك العذاب اللي دوزتو وديك الفرحه اللي دخلتها لكم لقلوبكم وحتى نتوما دخلتوا لي الفرحه لقلبي، كنبغي نشكركم وشكرا بزاف. ثاني حاجه انا جيت بهذا الفيديو باش نجاوب على الاخت اميمه اللي ولات كتقول لي هذيك. المهم ماشي مشكل، كل واحد يخلص الله. بغيت نجاوب على كاع داكشي اللي قالت في الفيديو، وانها قالت لي كذابه وقالت بزاف ديال الحوايج اللي ضروني في خاطري، وانا غادا نجاوب على كاع الفيديوهات. هي قالت ما غاداش تجاوب، انا غادا نجاوب، حيت علاش؟ انا كنقول غير الصدق والصراحه وما خايفه من حتى شي حاجه، واللي تقالت انا غادا نجاوب عليها حيت عندي الاجوبه ديال كلشي. هادشي اللي كاين اخوتي. انا غادا نتفرج دابا في الفيديو ديالها وغادا نجاوب كلمه بكلمه باش ما تفوتني حتى شي حاجه. المهم اخوتي اول حاجه اللي قالتها هي انا كذابه، وانا كذبتها في 6 سنين. قالت لك خدمات 6 سنين وانا قلت ما خدماتش. المهم انا غادا نجاوبها وغنجاوب كاع المغاربه. هي قالت لكم رجعوا شوفوا الفيديو ديال مبروك الزياده، وحتى انا بغيتكم ترجعوا تشوفوا الفيديو ديال مبروك الزياده. مبروك الزياده الصوت ديال عويشه اللي كانت دايره هي انا، وهي كانت دايره الصوت الثانوي. انت بحال يلا دوزي بخير. يعني كانت دايره الصوت ديال المراه اللي تزاد عندها الزياده. دخلوا الفيديو تاكدوا من هذه الهضره. المهم اللي بغيت نقول لها انها هي طلعت بفيديو كتقول انها عويشه مرت قدور. انا طلعت بفيديو وجاوبت على العنوان اللي تقال. هي قالت عويشه مرت قدور، وانا قلت لها انت ماشي عويشه مرت قدور وما خدمتيش المده ديال 6 سنين عويشه مرت قدور، يعني ما خدمتيش الشخصيه ديال عويشه. ما يمكنش انك خدمتي نتيا الشخصيه ديال عويشه في ديك الوقيته اللي انا كنت خدامه فيها. المهم هذا هو التوضيح الاول اللي قالت لكم انا كذبت فيه. انا خوتي كنرد عليها وكنقول لكم انا ما كذبتش، وقلت غير الصراحه وما كنخاف غير من الله. قلت لكم الصراحه، قلت لكم انا عويشه وانا اللي خدمت معاه الدور 6 سنين هذه، الدور ديال عويشه كنقولها وكنأكدها، الدور ديال عويشه. الا بغيتي لاله تقولي انك خدمتي 6 سنين مع سفيان البركه، كان عليك اختي ديري فيديو وتقولي انا خدمت مع سفيان البركه عده ادوار. هي اختي النهار اللي هضرتي في الفيديو شنو قلتي عويشه مرت قدور، ما قلتيش اودي انا راه خدمت معاه بادوار اخرين ماشي بعويشه. قولي هذيك الساعه ما غندويش. علاش غادا ندوي؟ علاش غادا نتعصب وغادا ندوي؟ واش انا ما دويتش عامين عاد دابا غادا نجي ندوي؟ ما يمكنش واحد الشخصيه انا لعبتها وتعذبت عليها وضربت عليها تماره في الاخر تجي انت تقوليها هكاك؟ ما يمكنش، سمحي لي. وانت كتقولي حاجه اخرى، كتقولي انك قلتيني وانك قلتي في الستوريات الشخصيه ديال اسيا. لا اختي انت هضرتي في الفيديوهات وانت دويتي مع الصحافه. قوليها للصحافه ديك الساعه، هضري ملي كنتي شاده الميكرو كدوي مع الصحافه، قولي لهم لا سمحوا لي الدور ديال عويشه كانت شاده الاخت اسيا بحال هكا كيف ما قال سفيان البركه، كانت شاده الاخت اسيا وانا جيت كملت الدور ديالها. علاش اختي ما دويتيش على الهنديه؟ علاش ما كتبتيش في العنوان انا الهنديه؟ كتبي غير الهنديه، تكتبيش عويشه وقدور. واش ما بغيتونيش نهضر؟ ما بغيتونيش ندوي على حقي؟ ما يمكنش. واش انا ضربت اخوتي تماره على هاد الشخصيه ديال عويشه وتعذبت وعامين ما دويت ما طلعت بحتى شي فيديو، ما قلت حتى شي حاجه. وهي اللي كدوي كانت دارت فيديو شحال هادي ودرت فيه انا عويشه وقلت خليها الله يسهل عليها. ولكن اختي باش تطلعي فيديوهات وتهضري وتقولي انا عويشه وانا ما ندويش، من رابع المستحيلات. صافي عييت. وللعلم انا ما غاداش نقول لهم لا صافي ما بقيتش غادا نجاوب، ما بقيتش غادا نطلع في فيديوهات وما بقيتش غادا نهضر في هذا الشيء. لا، انا غادا نهضر اي حاجه تقالت غادي نهضر. علاش؟ حيت ما خايفه من حتى شي حاجه وكنقول غير الحق.
كون كنت خايفه من شي حاجه ما غادي نقول لكم صافي هذا هو الفيديو الاخر، ولكن لا، انا ما خايفه من حتى شي حاجه وكنقول الصراحه، واي سؤال توجه لي انا غادي نجاوب عليه. المهم شوفوا الاتهام اللي اتهمتني به عاوتاني. قالت لكم الشعب المغربي واعي، فعلا واعي، وفعلا غادي يركز في هذه النقطه. قالت لكم رجعوا الفيديو شوفوه. دابا كتقول انها كانت هي وانا المهم ما ذكرتش حتى سميتي، قالت هي وانا وسفيان. شوفوا الشخصيه ديال عويشه شكون، رجعوا الفيديو وشوفوا الشخصيه ديال عويشه شكون. وانا كنقولها وكنعاودها، انا طلعت جاوبت وهضرت في الفيديو على الشخصيه ديال عويشه، ما هضرتش على الشخصيات الاخرين باش نكونوا واضحين. وانا ما غاداش نبكي ولا غادا نقول لكم لا انا هادي ولا انا هادي ولا لا، حيت انا كنقول كلام الحق. الا كنت كنقول كلام الحق واثقه من الكلام ديالي وعارفه شنو كنقول، فما غاداش نبكي. علاش غادا نبكي؟ علاش غادا نبكي على المغاربه؟ لا ما نبكيش، ما نبكيش، كلامي على الحق وغادا نقولوا للمغاربه وهما غادي يعرفوا. المهم وجهات واحد السؤال وقالت لي بغيتي غنعرف علاش كتكذبي. انا غنقول لك اختي غنخلي المغاربه هما يقولوا لك شكون اللي كيكذب فينا. غير حاجه وحده بغيت نقولها لك اختي، انا راه عامين ما درت حتى شي حاجه. من نهار انقطعت من السلسله ما عمرني طلعت بشي فيديو، ما قلت حتى شي حاجه، ما دويت، ما قلت حتى شي حاجه. اختي وعندك وليداتك. المهم سولاتني وقالت لي علاش كتكذبي، وقالت لي راه عندك وليداتك. اختي وليداتي علاش كتدخليهم في هذا الشيء؟ بغيت غنعرف. وفي التعاليق قالت لي باك راه مات، يعني ديري بوجه باك وما تكذبيش. انا اختي غنقول لك بابا الله يرحمه ويوسع عليه في هذا النهار يا ربي، والله يرحم جميع موتى المسلمين، ولكن انا راه ما كنخاف من حد، انا كنخاف من اللي خلقني، وكنحلف بالله وحده لا شريك له، الله وحده لا شريك له، ما كنحلف حتى شي حاجه اخرى. ما نقولش لك وحق ولادي وحق هذا، لا، نقول لك وحق الله العلي العظيم ان كلامي اللي كنقوله صحيح. قالت لي هاد الاخت ما خرجتش البارحين وما خرجتش البارح، علاش ما خرجتي حتى هضرت ولا ما كتبت شي ميساج ولا شي حاجه؟ انا اللي بغيت نقول لك اختي، انا راه ما خرجتش عامين كيف ما كنقولها وكنعاودها، رانا ما خرجتش. كون بغيت نخرج كون انا خرجت شحال هادي وقلت لهم انا عويشه وانا هذا وانا هذا وندير افلام وندير قصص كيف ما راك عارف، ولكن راه ما دويتش. اللي خلاني ندوي هو داك العنوان اللي درتي، عويشه مرت قدور. انا هي عويشه مرت قدور وخدمت معاها 6 سنين وما خلصنيش وراك عارفه البقيه. انا طلعت كنجاوب على هذا الشيء فقط، كندافع على الشخصيه اللي انا درتها، اللي انا خدمت عليها وتعبت عليها. باش غنبقى ساكته؟ لا، ما يمكنش، هادشي ما كيبغيش الله. حاجه اخرى قالت لكم انا جبدتها ودويت وقلت لكم ان اسيا ما عرفت شنو قالت، حيت الصراحه انا ما شفتش هاد الستوريات اللي كدوي لي عليهم. انا اللي كنعرف هو طلعتي بفيديو ودويتي قدام الصحافه، غنعرفك انك خاصك تجبديني في اي بلاصه. هادشي اللي كاين، حقي يا عباد الله، حقي انك تجبديني في اي بلاصه، ماشي ديري لي ستوري. واش انا غنستحق ستوري وتحطي لي قناتي عندك؟ انا اختي ما قلتلكش حطي لي قناتي عندك، هذه اول حاجه. انا قناتي ضرب عليها تماره بشويه بشويه، وقت ما بغاها لي الله طلع غطلع. باش انا غادا ندير شوها وهاد الفضيحه وهاد الشيء راه كنت درتو شحال هادي، ماشي دابا. ولا فكره انها كتناقض غير راسها. قالت لي ما يمكنش ليا انني نجبدك وانت عندك وليداتك وعندك راجلك وعندك دارك، كتناقض غير راسها. انت قلتي درتي ستوريات ودويتي وقلتي للناس شويه راه ما يمكنش ليا نجبدك. فهموها خوتي نتوما بوحدكم، انا ما غادا نقول حتى شي حاجه. نكملوا معاها اش كتقول. واو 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 يا لطيف يا ربي. قالت الحاجه اللي كتبقى فيا انهم ما كيخافوش الله. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اختي حنا الا ما كناش كنخافوا الله، انت شنو كديري دابا؟ شنو كديري في رايك دابا اللي باغا تاخدي واحد الحاجه اللي ماشي ملكك، اللي ماشي ديالك، اللي ما خدمتيش عليها، ما ضربتيش عليها تماره، جيتي لقيتيها واجده بحال شي واحد سايق الطوموبيل وغادي في الطريق عيا جلس قال لك غنرجع اللور نتكا شويه وانت كملي الطريق، ولكن ملي كملتي الطريق طغيتي وطمعتي وبغيتي تاخدي ليه ديك الطوموبيل ديالو. محشوماش عليك، انا ما كنخافش الله. حرام عليك اختي، حرام عليك. وغدا نقول لك حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل فيك. حاجه اخرى قالت لكم انني قلت ما كنتخلصش 3 سنين وبارادتي اللي بغيت عامه. خوتي انا بغيت نقول لكم غير واحد الحاجه، انا خدمت هذيك الشخصيه بارادتي بواحد الحب كبير. انا كنت كنبغي ديك الشخصيه، انا كنت كنتسنى غير فوقاش يدير الحلقه باش نمشي كنجري نخدمها. انا كنت فاش كندخل البلاطو فاش كنبغي نسجل ديك الشخصيه كنفرح واحد الفرحه كتشدني في قلبي ما كتصورش. ما كانش كيهمني الفلوس ديك الساعه، ما كانش كيهمني الفلوس. انا فرحانه وانا كندير هذاك الشيء، حيت كيف ما قلت لكم انا كنت كندير المسرح، انا كنت كندير اعمال،
كنت كندير المسرح وكنت كنفرح بداك العمل اللي كندير، كانت الهوايه ديالي التمثيل، المسرح، الغناء، هادشي. كنت كنبغي الشخصيه بزاف. هو قال لي ما كاينش امكانيات دابا باش غادا نخلصك. انا قلت ليه اوكي وافقت. علاش؟ حيت باغا ديك الشخصيه. كل ما بغيتش قلت ليه بسلامه. وهي قالت لكم 6 سنين وهي خدامه معانا وما كيخلصهاش، يعني راه بالرضا ديالها. اذا علاش غادي تنوضي هادشي كامل؟ المهم هادشي كيبقى بيناتكم. انا اللي غندوي عليه هي الشخصيه ديال عويشه، خصها تبقى ليا وما غاديش نسامح فيها هاد المره حتى هي. المهم هادشي اللي كاين اخوتي. واش اللي كيدافع على حقه كيولي خايب في هاد الوقت؟ انا حقي كندافع عليه. الا حسبتيه كذوب، حسبتيه انني ما كنخافش الله، انني شي حوايج ما عرفت شنو هادشي اللي قلتي كامل، فاختي انت حره والله بيناتنا. الا كنت انا كنكذب وطيحت عليك الباطل ربي غادي يخلصني، وإلا كنتي اللي كتكذبي وطيحتي عليا هاد الباطل وقلتي عليا هاد الشيء كامل ربي غادي يخلصك. وانا هي قالت ما غادا تسد الموضوع وما غاداش تبقى تهضر عليه. اي واحد بغى شي سؤال، اي واحد عنده شي حاجه، عنده شي استفسار، اي حاجه بغيتو تعرفوها على هاد الشخصيه ديال عويشه، مرحبا بكم والف مرحبا. كنهضر مع كلشي، لا على الناس، لا على الصحافه، لا على اي واحد بغى يعرف بزاف على هاد الشخصيه كنقول لكم مرحبا به والف مرحبا. وانتيا غادا نقول لك اختي حسبي الله ونعم الوكيل. هادشي اللي كاين اخوتي. كنتمنى نكون خفيفه على قلوبكم وسمحوا لي بزاف على هذا الفيديو، وانني ما بقيتش حطيت فيديوهات ديال الرسوم وديال السكيتشات على حساب ولدي ريان مسكين، الله يخرجوا لنا بخير وعلى خير. وعلى هذا الشيء اللي طاري الصراحه الشخصيه ديال عويشه اثرت فيا بزاف وسمحت في حقي بزاف، ودابا ما غاداش نسمح في حقي. وهذا الشيء اللي كاين، والله يخليكم ليا والله يرجع ولدنا بخير وعلى خير.